واش الدراري مزيانين هانيين؟ دونك هاد النهار عاوتاني غادي نكملو ليكزيرسيس واحد تقريبا بحال ليكزيرسيس واحد اللي هضرنا عليه. مي دابا غادي نحاولو نخربقو البولاريزاسيون. الا عقلتو في ليكزيرسيس الاول عطينا البولاريزاسيون جو بونس يونيفورم سويفون واحد لا ديريكسيون اللي هي يو اكس او لا اكس او لا اي. دابا انا غادي نعطيو بولاريزاسيون كتكون كتساوي دونك نفس لا جيومتري يعني كوب. مي البولاريزاسيون كتساوي بي est égal à a fois r avec a est une constante و r هي x i زائد y g زائد z k. يعني بي عندها ثلاثه ديال الاحداثيات، ما عندهاش غير احداثيات واحده، عندها احداثيات a x سويفون x a fois y سويفون g و a fois z سويفون k. Donc la première question, calculer toutes les densités de charge de polarisation. Donc les charges de polarisation قلنا كاينين جوج، شارج دو بولاريزاسيون سيرفاسيك بلس شارج دو بولاريزاسيون فوليميك. يعني خصني نقلب على لي سيرفاس ديال الجيومتري اللي عطيتك. مثلا عطيتك كوب، كنعرفوا بان كوب فيه 6 ديال لي سيرفاس، دونك خصني نحسب 6 ديال السيغمايات. فيه فوليوم واحد هو الدخلاني، دونك خصني نحسب غو في وحده. اوكي دونك متفقين. دونك كما كتقول لي فورمول، دونك هنا هاد الاستاذ هذا كان كيعطي يعني لي زيتاب اللي تخدم باش تحل اي تمرين. دونك هادشي باش كان كيعجبني. اول ايتاب لا بروميير ايتاب اللي خصني ندير في اي نيمبورط كال اكزرسيس كو سو سوا في الكتريسيتي 1 الكتريسيتي 2 الكتريسيتي 3، دونك خصني نشوازي لو روبير وندير الديسان ديالي، حيت الديسان والروبير هما الكلي. دونك غادي نحط الديسان ديالي هو كوب، دونك اكس ايكغيك زد بي كما قلت ما يمكنليش نرسمها حيت يمكن لكم تاخذوا بي اربيترير بي حيت فيها ثلاثه ديال لي كوردوني، ثلاثه ديال الاحداثيات. دونك هذه هي لا بروميير ايتاب. que le cube est symétrique par rapport au centre. Donc puisque دونك هذه مزيانه حيت فاش كيكون عندك مثلا واحد جيومتري اللي هي سيميتريك، مثلا الكوب كنعرفوا بان البوينت سيميتري ديالو هو السونتر ديالو، هو هذا السونتر ديالو. دونك علاش ما ناخذوش السونتر ديالو هو السونتر ديال الروبير ونخدم باش نسهل عليا الحساب. اوكي زيد دوزيام ايتاب خصني نحدد لي فورمول اللي غادي نخدم. انا مثلا غادي نحسب لي غو سيغمايات. يعني شنو غادي نخدم العلاقه ديال غو اللي كنعرفهم موان ديفيرجونس ديال بي و سيغما بي فوا ال. سيستيم دو كوردوني كارتيزيان. دونك هنايا في السيستيم دو كوردوني اللي خدام فيه هو كارتيزيان. دونك هذه خصني نطرح هذا السؤال هذا. تروازيام ايتاب هما لي زابليكاسيون. خصني نبدا نحسب. غنبدا بلا دونسيتي فوليميك. غو بي قلنا هي موان ديفيرجونس ديال ديال بي، و بي هي في هادشي. هنا الديفيرجونس كنعرفوا بان الديفيرجونس ديال واحد بي هو ديريفي ديال بي بارابور ا اكس بلس ديريفي ديال بي بارابور ا y بلس ديريفي ديال بي بارابور ا زد. دونك شنو هي ان ديفيرجونس؟ هي خصك تعرف لي فارياسيون. مثلا عطيتك واحد الفونكسيون وهني خصك تعرف ليا لي بحال الديريفي، غير كيفاش يكون عندك بليزيور فاريابل. دونك الفونكسيون ديالك غادي تتغير بالنسبه لاكس وبالنسبه لاي وبالنسبه لزد. دونك انا كنقول لك اعطيني لا سوم ديال هاد لي فارياسيون. اوكي دونك غتحط ليا لا سوم ديال لي فارياسيون ديال بي ديال لا فونكسيون ديالك سويفون اكس سويفون اي سويفون زد. دونك هذه الديفيرجونس. دونك بي اكس هي ا فوا اكس، دونك بي يمكن لي نكتبها على شكل بي فوا اكس سويفون اي بي فوا اي سويفون جي بي فوا زد سويفون كا. و افيك بي اكس هي ا فوا اكس، بي اي هي ا فوا اي و بي زد هي ا فوا زد. دونك هذه غير دونك بي اكس هي ا فوا اكس. دونك دونك ديريفي دي اكس بارابور هي واحد واحد واحد. دونك لا سوم هي 3، دونك هي 3. دونك هذه لا دونسيتي فوليميك. ندوزو دابا لا دونسيتي سورفاسيك. دونك كنا لو كوب عنده 6 سورفاس، دونك غادي ناخذ 6 ديال لي بوين، اون بوين بار سورفاس. دونك غادي ناخذ ام 1. دونك هنا راه ديجا دونك هادي غير على حسب لو شوا دو روبير. دونك الا خديتي ام 1 هنايا دونك لا ديستونس ما بين السونتر وهذا تكون هي ال سور 2 حيت الاخر ديالو هو ال. خديتي هذا ما بين هذا وهذا دونك ام 2 تكون سيفون اي تكون هي ال سور 2 و سيفون اكس تكون 0 لا تكون هنا ال سور 2 عاوتاني، يعني ال سور 2 ال سور اي. فين شنو كنخور ام 1 هي ام 1 ام 1. دونك شنو داروا هنا اكس نورمالمون ام 1 2 يعني ال 2 اي اولا. دابا شنو خداو بلاتي نشوفوا شنو خدا هاد لو روبير، واش خداو السونتر ديالو هو السونتر ديال لو. on prend en considération le fait حيت هنايا هاد ام 2
ام ان الا خديتها سويفون اكس غادي مع اكس مع دونك ماشي غادي مع اكس مي بحال الا درت واقيلا هكا بحال الا درت هاد اللعيبه هادي اوكي دونك غادي ناخد السونتر هنايا كي خديت السونتر هنايا يكون هاد البوان مثلا هنايا ام ان وإلا خديت هنايا وقيلا خداو هنايا هذا هو جوبونس هذا هو لوريجين اكس يكغيك زد دونك شنو هي لا ديستونس ديال هاد البوان ام اللي هنايا ام ان ياك هذا هو بلاتي انا اللي غلط ام ان راه ماشي هي هاد البوان هادي ام ان مثلا خديتي شي بوان نابورت كيل بوان في هاد لا سيرفاس ماشي بالضروره تكون هي هاد البوان هادي باش تجي هناك ال سور دو ال سور دو ال سور دو اوكي دونك ام ان نابورت كيل بوان هنايا دونك الا خديت نابورت كيل بوان هنايا ام ان اللي راني سور منها وإلا خديت السونتر هو السونتر ديال الغوبير ديالي يعني هنا فين عندي الاكس و ايكغيك و زد مناش راني سور بان هاد ام ان اولا اوكي ناخدها في الوسط سور هاد ام ان راه سويفون اكس عندها ال سور دو سويفون ايكغيك و زد كيفاريو كيما بغيت تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا ملي كنعرف بان اكس حيت هاد البلون هذا راه جاي في اكس ايكال ال سور دو الا خديتي الروبير هو او كونفوندي مع سونتر ديال الكوب دونك نامبورت كوب هنايا الا خديتي واحد الكوب هنايا واحد الكاري هنايا نامبورت كيل بوين هنايا شنو عندها اكس ديالها ال سور دو مي الايكغيك و زد تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا دونك ايكغيك زد دونك هادو كيفاريو ايكغيك و زد ديالها كيفاري خديتي عاوتاني واحد البوين هنايا غتكون الاكس ديالها هو ناقص ال سور دو ولكن الايكغيك و زد ديالها كيفاريو مثلا خديتي واحد الكيب باراليل لهذا واحد الكاري باراليل لهذا دونك الا خديتي نامبورت كيل بوين هنايا اللي متاكد منه غادي تكون اون ديستونس ديال موان ال سور دو مي الاكس و الايكغيك و زد كيفاريو دونك هادشي اللي بغاو يقولوا هنايا اي سا سوفي دونك هادشي اللي هنايا دونك خدا ان بوين نامبورت كيل بوين في هذاك شحال قلنا من سيرفاس عندي 6 ديال لي سيرفاس دونك خصني 6 ديال لي بوين دونك هما هادو دونك دابا خصني نحدد لا نورمال في شاك سيرفاس لا نورمال في شاك سيرفاس مثلا خديت هاد السيرفاس هذا شنو قلنا ديما لا نورمال كتكون واقفه على السيرفاس وخارجه من الديليكتريك يعني غتكون خارجه من الديليكتريك ماشي لداخل وشنو هو مع من هاد ان مع من باراليل مع اكس يعني ان هي اي دونك ان ا هي ان ديال ام ا هي ان اي دونك هادو راه ساهلين دونك كطبقوا دابا العلاقه ديال بي فوا ان وغادي تحددوا العلاقه ديالكم سون اوكان بروبليم دونك غتلقاها يا اما ناقص بي فوا ال دونك سير دونك هادشي اللي غادي تلقى دونك غير اون سامبل نيميريك تاع حسابات مره تلقى واحد الزيرو مره تجيك اي مع الجي ولا اي مع الكا تمشي للزيرو بحال هنايا هادي تمشي في هادي في الزيرو هادي في الزيرو تبقاك ناقص ا فوا ال سور دو هاد الناقص هنا تولي هي بليس اوكي دونك ها انت لقيتي اللعيبات دابا قال لك مونطري اكسبليسيتمون كو لا سوم دي شارج اي نول وقال بغا يقول لا شارج فوليميك وي لا شارج او لا فوليميك بلس سيرفاسيك يعني فوليميك بلس سيرفاسيك دونك غادي نبداو بلا شارج فوليميك اللي حسبناها دونك راني خدام في لي كوردوني كارتيزيان ما تنساوش يعني هاد ديت في هو ديت اكس فوا ديت ايكغيك فوا ديت زد دونك الا بغيت كيو خصني انتيغري على غو فوا ديت اكس فوا ديت ايكغيك فوا ديت زد غو بي قلنا هي ناقص 3 ا يمكن لا تخرج لانتيغرال ديال ديت اكس فوا ديت ايكغيك فوا ديت زد شنو هو دونك اكس كتفاري ما بين ناقص ال سور 2 بلس ال سور 2 ايكغيك ما بين ناقص حيت راني في السونتر ديال الكيوب ما تنساوش راني في السونتر ديال الكيوب هذا هو لوريجين ديال الغوبير ديالي هو هذا السونتر اوكي يعني الا قلت لك اكس مثلا هذا هو اكس هكا خارج وغادي ملي الا قلت لك اكس من كتفاري في الفوليوم دونك هذا هنا فين عندي الفوليوم هنايا
الا قلت لك هنا فين عندي الفوليوم، الا قلت لك اكس مين كتفاري تقول لي غير من هاد الجهه لهاد الجهه، يعني ما بين بلس ال سور 2 موان ال سور 2، حيت لا سوم خصها تكون هي ال الطول ديال المكعب. خديتي عاوتاني في هاد الجهه ايكغيك مين كتفاري غير من لهنا لهنا، يعني ما بين ناقص ال سور 2. نفس القضيه بالنسبه للزد كتفاري ما بين، دونك هاد لي زانتيغرال كاملين كيفاريو، لي فاريابل كيفاريو ما بين. اصلا هذا الانتيغرال ديال الفوليوم هو الفوليوم، دونك بلا ما تعرفوا هاد مين كتفاري بحال اللي قلت لك شنو هو الفوليوم ديال هاد الكيوب هذا، شنو هو الفوليوم ديالك هو ال 3 بلا ما تحمق راسك مع هاد ناقص ال ديد اكس. دونك اللي مهم الا خرجت لك هذا، الا بقى لك الانتيغرال غير على ديد في، شنو هو الانتيغرال ديال ديد في؟ هو الفوليوم. اوكي، حيت خرجت لك هذه لي كونستونط خرجت لك من الانتيغرال، دونك ما بقاش داير لك مشكل، دونك يمكن لك تحسبها. اما دير تعرف، دونك من الافضل تخدموا بهاد لي زانتيغرال، حيت بعض المرات يقدر يعطيك شي مستطيل، دونك الا عطاك مستطيل راه خصك تحدي، عطاك مستطيل طويل هكا، ماشي مستطيل شنو كنقول انا، عطاك كيو شنو كيتسمى العجب، المهم كيوب مديفورمي هكا. دونك هنا مثلا غادي تكون الطول ديالو والعرض، يعطيك الطول مثلا هنايا خصك تحدي، حيت اكس ماشي ما كتفاريش بحال ايكغيك و زد. الا كانت ايكغيك كتفاري من ناقص ال سور 2 ال سور 2، هذا كيفاري ما بين ناقص ال سور 2 ال سور 2. الاكس تكون كتفاري مثلا ما بين ناقص ال و ال، دونك خصك دونك من الافضل تخدموا بهذه العلاقه. دونك كيو في هي ناقص 3 ال 3. دونك غادي نحسب دابا لي شارج سورفاسيك تدير لهم لا سوم ديالهم كاملين، تلقاها حتى هي ا ال 3، هادي ناقص ا ال 3. دونك شنو كان لا سوم توتال ديال لي شارج دو بولاريزاسيون ايت ايكال ا 0. دونك هادشي اللي بغاو يقولوا هنايا. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي يكون اكزرسيس اللي كيحتاج شويه ديال الماط، و يعني غادي تفهموا مزيان لا نوسيون ديال ديالكتريك كي كنديروا نحسبوا لو شون بوغ نامبورط كيل جيومتري. يعني هاد ليكزارسيس اللي هو صراحه من لي زيكزارسيس اللي زوينين بزاف. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي. تشاو تشاو، ما تنساوش تخليو شي سبسكرايب. اللي بغى الكور لي تي دي يطلبهم في بين ساينس، غتلقاو اللين ديال الباج لتحت. سينو تخليوها في كومونتير نقدر نصيفط لكم الى قرا، حيت ما يمكنليش نقرا لي كومونتير ديال الفيسبوك وديال اليوتيوب اون ميم طون. دونك جو بريفير يا اما تخليو لي كومونتير نصيفط لكم لي درايف، سينو تخليو لي ميساج في الباج بين ساينس، نقدر نجاوبكم نخلي لكم ميساج. دونك تشاو.